هذه ما أعرف إيش اسمها. المهم ضيفوني ترى تو بادية مبتدئة توني بالحساب، فيلا ضيفوني. يلا كنت راح أضيف يما ما كنت عبالي والله ولا شيء صدق طالعتها عبالي للحين بهذوليك. المهم يلا عادي أساسا يعني ما في أحد زعل. حطوا لايك على الفيديو، لا تنسون كل فيديوهاتي، وأول فيديو لي راح تلاقون لي يعني قصدي هذا راح تلاقون هذا بالتعليقات. أول تعليق مثبتته استغفر الله شيء راح تلاقون إني هذا حاطة اسم حسابي بروبلوكس. ويلا يعني لا يعني الوضع استبعد قيمة. المهم يلا الحين مشتركين 2 وأبي ناس يشتركون، يحطوا لي لايكات ويكتبون لي كل شيء. اوكي اكتبون لي كل تعليق، حتى لو يقولون لي شو اسمك لأن انت عارفة اسمي، اقول لكم اسمي شو يعني اكتب لكم بالتعليقات. وكل يوم ما راح تعمل لكم فيديوين 3 4 5 70. الحين انا فاضية بس الساعة 12 ما راح اقدر انزل لاني انام عشان باكر مدرسة. المهم ترى مو بس هذه اللعبة اللي انا راح انزل واجد العاب يعني عندي، فراح انزل منها يمكن 2-3 العاب عندي، مو واجد حيل، لعبتين. المهم لا يعني هذه روبلوكس والثانية هذيك الثانية لما راحت روبلوكس تيك توك هب فيها ما ادري ليش، فنزلتها قلت يلا عادي يمكن امي ترضى افتح حساب وكذي، ورضت الحمد لله يا ربي. واللي مو راضية تفتح حساب اسمعوا كلام امهاتكم، يلا let's go يلا افتحوا حساب، لكن لا تنزلون فيه يعني بس لما امكم وابوكم يرضون. المهم والله حماس لما امي رضيت، ما توقعوا كذا صرخت امي رضت افتح حساب، واختي من صدمة يعني ترى عادي ما يونس الموضوع يعني، وانا قلت لا يونس حيل. بس ان شاء الله يعني حلم حياتي اني اوصل بالالاف وكذي واتكلم مع الناس ومتابعين وكذي، بس ان شاء الله يصير هذا حلم حياتي ان شاء الله. استغفر الله. اساسا لو انا زعلت بس ما فيني زعل يعني. هذا يعني نمشي. عجبتكم نكتتي اللي قلتها اول فيديو، قلتها بنص الفيديو، قلت في نملة جوها ضيوف، ما راح أعيدها يعني أتوقع أنتم شفتوها. راسها شوفوا يا جماعة راسها صغير من الحياة وشعرها يكبر من الحياة. المهم شوفوا الجيم ايش كبروا، نزل شوفوا الجيم ايش كبروا كبير حيل. بسم الله يلا كمل، باقي بثواني 19 ثانية. المهم احرق راسي لو انا بالصدق يعني المتابعين كلهم معاي بالصدق، واللي اعرفهم يعني احبهم كلهم معاي بالصدق بهاي اللعبة، والله راح يكون حماس بس ما يكون هذا الباركور يعني هذا بدل ما تكون هي لأنها صعبة. حطيتوا ليل على آخر ثواني يعني بيصير لحظة يعني أنتم ترى مجنونين جد يعني اللي حطه الليل، إذا كنت متابعني جد أنت مجنون استغفر الله. بس يعني شلون تحط ليل يعني آخر شيء وصرفوا نص فلوسك الليل ما أدري كم فرشوا والليل 200 يعني صرفوا 200. والله يدخل ليش انجز هناك يعني ليش استلفس ما ادري احد يتنمر، ترى ما راح اعطي اي مين يتنمر، فاهمين؟ اسمع مني اطنش مني، اعمل نفسك ميت يعني انا والله غبية والله العظيم استغفر الله. يلا عادي اساسا شو كاتبة عصبت، انا عندي حيوانات قسمي. اوكي
ما نخلينا ورا كلامهم، لنا خلق إننا نفوز. والله راسي قام يعورني الله. اللي يقول اترك المحتويات وروحي للدراسة، ترى عادي راضيان إني يعني ما أترك الدراسة فوق، يعني أكون بالي مشغول بالدراسة أكثر من اللعبة هذه. يعني طيب نخلص يعني وندخل ماب ثاني أنهر وكذا. يعني أمي قالت إنه يعني عشان تتابعين مسوي بس لا تسكتين دراستك. حطوا يا أخي درع بليز، درع خلنا نكتب درع بليز درع. الحين يقولون انت محط الدرع، يقولون خلاص نسكهم ما عندنا فلوس. والله 200 صرفتهم بالجيم اللي طاف وما دخلت كذا نصه، يعني قبل لا تشغل انا. والناس كلها يعني اول ما حطيت النصات طلعت، راح حطيتها منها وكترها من هذه طلعت من هذه بسم الله. والله اقول يا رب ما اطيح ولا اطيح بهذه الثانية. يعني شوفوا من كثر الماب مو راضي ان احد يفوز. شوفوا الكل يعني تحت، ما في وحدة شوية فوق الا بالبرتغالي. شوفوا طاحت بالبرتغالي. استغفر الله استغفر الله، سيد الحياة الكئيبة. ترى باليوتيوب انا حاطة كذي يعني